السلام عليكم. هننفرد النهارده يا جماعه باول مراجعه لاحدث سماعه من شركه اوريمو نزلت السوق المصري او السوق العربي. السماعه دي على قد ان سعرها تحت ال1000 جنيه، ولكن ادائها اداء الكبار. غالبا كده مميزات اول مره نشوفها في الفئه السعريه دي. نتكلم عن كل حاجه طبعا. هتبهرك السماعه دي لو انت محتاج تشتري سماعه تحت ال1000 جنيه، هتبهرك جدا، فيها مواصفات حلوه جدا في السعر ده. يلا بينا نبدا الفيديو عشان ما اطولش عليك. لايك وفولو وكومنت نصلي فيه على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ويلا بينا. اول ما بتبص الايربودز كده يا جماعه بتفتكر ان الحته اللي فوق دي اللي هي دي معدن، ولكن الحقيقه هي بلاستيك بس عليها طلاء معدني كده، تحس فعلا ان هي معدن. تصميم ولا اروع بصراحه من اوريمو. تصميم الجديد او تصميم السماعات بتاعتهم، الحته اللي فوق او الغطا اللي هو بيتقفل ويتفتح ده نفس الغطا اللي تحت، نفس تصميم الحته اللي تحت. بصراحه شكلها حلو جدا. طبعا يا جماعه المفصله بتاعتها حلوه قوي، والماجنتيك بتاعها كويس جدا. تشحن طبعا تايب سي. عندك هنا الايربودز من جوه طبعا تقفيلها محترم جدا جدا جدا. عليها اوريمو محفوره بالشكل اللي انت شايفه ده، ومضلعه كده شكلها حلو طبعا. تصميم كاوتش بالكامل. تصميم بصراحه رائع رائع جدا جدا يا جماعه، عاجبني قوي. حتى وهي في الودن كده خفيفه، ما بتحسش ان انت لابس حاجه اصلا. وطبعا السماعه بتيجي بالشكل اللي انت شايفه ده، وعليها لمبه كده بتبين لك الشحن او الربط بره في الجهه الاماميه. وبيجي معاها كمان وصله شاحن من نوع تايب سي، وكمان بيجي معاها مقاسين عشان تغير على حسب ودانك. وخلي بالك موضوع الودان ده مهم جدا، لو لقيتها مش مريحه غير او صغر الودانات نفسها. بص انا مش عايز اخدك يمين وشمال وما تفهمنيش. هقول لك شويه ارقام كده بسيطه عن السماعه دي، وهقول لك بعدها تجربه الصوت عشان نقصر كده. هقول لك تجربه الصوت الحقيقيه زي ما انا جربتها بالظبط. بقالي 4 5 ايام كده السماعه دي معايا وبجربها. هقول لك التجربه الحقيقيه ليها. بص يا معلم، السماعه دي الاول كده بالنسبه للارقام بتدعم فيرجن البلوتوث 5.4 لمدى اتصال 10 متر. بتشحن في حوالي ساعتين، واداء البطاريه كالاتي. لو انت مفعل وضع الاكتيف نويز كانسليشن اللي هو الغاء الضوضاء، النويز كانسليشن زي ما بنقول عليه، فهي هتقعد معاك السماعه لوحدها الايربودز لوحدها 3 ساعات ونص. لكن بالبوكس هتقعد معاك لحد 19 ساعه. طب لو انت موقف وضع الاكتيف نويز كانسليشن هتشتغل معاك السماعه برضو لوحدها 5 ساعات، ولكن بالبوكس هيوصل معاك ل 25 ساعه، مع ان مكتوب على العلبه بتاعتها 30 ساعه، ولكن دي الارقام الحقيقيه. السماعه الداخليه مقاومه للماء بمعيار اي بي اكس 4. لو انت في الجيم، لو انت ماشي في المطر، شويه طرطشه ميه مش هتزعلك خالص، ولكن ما تغمرهاش في الميه. عشان في ناس بتقول انا عايز سماعه انزل بيها حمام السباحه، مش عارف ازاي. 2 مايك في كل سماعه عشان خاصيه عزل الضوضاء في المكالمات، وده هيخليها حلوه معاك جدا في الالعاب وفي المكالمات في الشارع عشان خاصيه العزل طبعا. ومش بس ده اللي بيخليها حلوه في المكالمات بره في الشارع، وهنجرب دلوقتي، ولكن كمان السماعه جايه من نوع الكاوتش، فدي طبعا بتساعد شويه في الاكتيف نويز كانسليشن. بتشتغل طبعا على برنامج اوريمو ساوند، وموجوده في السوق المصري بضمان لمده سنه، ودي ميزه قويه جدا. السماعه دي لسه اصلا ما لحقش ينزل منها دولي والكلام ده، مش هتلاقيها غير بضمان، وهتلاقيها في اماكن معينه. سعر السماعه دي في السوق يا معلم بيوصل معاك ل 1000 جنيه، من 900 ل 1000 هو ده رينج السعر بتاعها على نون ولا امازون ولا في مختلف الاماكن اللي بتبيع اونلاين، او حتى في مختلف المحلات. لو لقيت اكتر من كده ما تجيبهاش، دور عليها هتلاقيها ارخص من كده، ارخص من 1000 جنيه. السماعه دي سعرها تحت ال 1000 جنيه. تعالوا بقى نتكلم عن تجربه الصوت الحقيقيه، التجربه اللي فعلا على ارض الواقع اللي انا جربتها، ونجرب المكالمات ونجرب كل حاجه. ركز معايا بقى في اهم حاجه. لو انت شايف السماعتين دول قصاد بعض كده مش هتعرف تفرق بينهم، لان دي مكتوب عليها اوريمو سبيس بادز نيو بلس، ودي مكتوب عليها اوريمو سبيس بادز برضو نيو برضو. ولكن هنا كلمه بلس دي اللي بنراجعها، دي الاغلى ودي الافضل، افضل من دي. دي ارخص منتج اصلا نزل السنه دي في اوريمو. طبعا احنا عملنا لها مراجعه، لو عايز حاجه رخيصه عملنا لها مراجعه هتلاقيها موجوده عندك على القناه. ولكن انا جاي اوضح لك ان هما فئتين مختلفتين. نفس الكرتونه ونفس الكتابه اللي على الكرتونه، ولكن زي ما انت شايف دي بتعمل ان سي، دي ما بتدعمش. دي اصلا اسمها او تي دبليو 323 بي، ودي اسمها او تي دبليو 323 بس. هما الاثنين كمان نفس التصميم، ولكن خلي بالك وانت بتشتري دي مش زي دي اطلاقا، في فرق بين الاثنين كبير جدا. فاللي احنا بنراجعها دلوقتي اسمها سبيس بادز نيو بلس او تي دبليو 323 بي، بتدعم الاي ان سي. السماعه دي بتدعم خاصيه السبيشال اوديو او الصوت المكاني اللي هو الساوند 360، اللي هو الصوت المحيطي. وانا غالبا لما باجي اجرب اي ايربودز او اي سماعه على خاصيه الصوت المحيطي، سواء في الالعاب او في الاستماع، فبروح اجربها على الدولبي اتموس. عارفين شركه دولبي اكتر الشركات مخصصه في موضوع الصوت ده. السماعه ادائها مبهر. موضوع الدولبي اتموس ده
يعني انا جربت اسمع بيها كل حاجه، جربت اسمع بيها كل انواع الاستماع، كل حاجه بصراحه حلوه بنسبه كام؟ بنسبه 85%. طيب هل صوتها عالي؟ صوتها مش عالي قوي ومش واطي قوي، ولكن صوتها طبيعي ان انا لو بسمع حاجه بخلي الصوت 90% ببقى راضي قوي، لكن لو عليت اكتر من كده بقى عالي جدا كمان، ولكن مش عالي العلو الموجود في سماعات اللي اغلى منها، لا هو عالي مقارنه بالسماعات اللي موجوده في الفئه السعريه بتاعتها. بالنسبه لموضوع الصوت ده يا جماعه ما عانيتش منه خالص، 360 درجه 360 درجه، الصوت من فوق، الصوت من تحت، الصوت من الجنب اليمين، من الجنب الشمال، صوت بعيد، صوت قريب، 10 على 10. خاصيه الاكتيف نويز كانسليشن شغاله برضو 10 على 10. مش بنفس الكفاءه طبعا في الاماكن المفتوحه والدوشه الجامد، ولكن في الاماكن المقفوله او الاماكن اللي دوشتها خفيفه طبعا شغاله بشكل كويس جدا، بالذات زي ما قلت لك موضوع الكاوتش ده برضو عازلك عن الدنيا كلها عادي خالص. وبالنسبه للالعاب يا جماعه فالسماعه شغاله كويس جدا، مفيش تاخير، مش هتلاحظ ان في تاخير اصلا، ده بفضل تقنيه البلوتوث او اصدار البلوتوث اللي هو 5.4. ده تقنيه حديثه خلي معاك الربط مستقر اكتر ومفيش تاخير بين الموبايل وبين السماعه. طبعا السماعه فيها تاتش كنترول، كده كده مرتين توقف، الحاجات دي موجوده، التاتش كنترول زي اي سماعه، وشغال بشكل كويس على حسب ايدك ما تتعود عليه. انت هتعاني معاه في الاول كده مش عارف تلمس فين وكده، ولكن لما ايدك تتعود عليه هيشتغل معاك بشكل كويس. نيجي لتجربه المايك وهي من اهم الحاجات الموجوده. قبل ما نجرب مكالمه عايزك تسمع صوت المايك وانا بسجل تسجيل عادي خالص كاني بعمل فيديو، او كاني بسجل صوت لحد على الواتساب او الكلام ده. اسمع معايا كده الصوت زي ما انتم سامعينه كده بالظبط دون اي تعديل من خلال المايك بتاع الاير. الصوت ده كان متسجل صوت تسجيل عادي بالتسجيل بتاع الموبايل من خلال المايك بتاع السماعه اللي هم مايكين في الناحيه اليمين ومايكين في الناحيه الشمال، عشان برضو بتدعم عزل الضوضاء في المكالمات. وتعالوا نعمل مكالمه. المكالمه اللي هنعملها مش مكالمه عاديه، ممكن اعمل لك مكالمه هنا واخلي حد يكلمني في مكان مقفول، لا انا اخلي شخص ياخد السماعه دي تمام ويطلع بره في الشارع في مكان فيه دوشه ويكلمنا، نفتح عليه كده الموبايل ويكلمنا من هناك ونسمع انا وانت الصوت طبيعي لايف من الموبايل وهو بيتكلم هناك من السماعه. اكيد هو وصل المكان اللي احنا باعتينه، المكان الزحمه اللي هيكلمنا منه، فتعالوا بقى نرنوا عليه كده. نفتح السبيكر. الو يا هشام عامل ايه؟ الحمد لله حضرتك. كله تمام؟ بالظبط. علي صوتك شويه. بقول لك تمام كله زي الفل. تتكلم من الايربودز؟ اه. طيب من ناحيه واحده ولا ناحيتين؟ انا حيوان. تتكلم من ناحيه واحده. اه. الشارع عندك دوشه؟ اه في عربيات رايحه وجايه. تمام. تمام يا معلم. انت كله تمام؟ هتطلع على طول؟ هتيجي على طول؟ اه. طيب ماشي. ماشي. ده صوت ايه؟ ده موتوسيكل ده معدي ده ولا ايه؟ اه. طيب ماشي يا معلم. يلا سلام. بصوا هو انا عارف ان النويز كانسليشن بره في الشارع مش هيبقى بنسبه 100%، ده طبيعي الموتوسيكل معدي هتسمع صوته طبيعي خالص، يعني السماعه مش ب 3 4000 جنيه عشان تعمل لك العزل المرجو منها، لا حتى لو هي ب 3 4000 جنيه طبعا هتسمع برضه، يعني لو حاجه جامده او هوا جامد معدي لازم تسمع يا جماعه، ده مايك شغال، مش مايك مش هيقفل الصوت، لو يقفل الصوت كله هيقفل صوتك انت كمان. فالعزل بتاعها بره هنقوله كويس بنسبه 75 80%. تمام. لكن لو في دوشه جامده قوي طبعا طبيعي انت لو بتتكلم من الموبايل نفسه مش هتعرف تتكلم في دوشه جامده. تمام. فهي كصوت مكالمات جوه البيت حلوه جدا، في اي مكتب حلوه جدا، في العربيه حلوه جدا، ولكن في مكان زي شارع وعربيات رايحه وجايه بتقل معاك الدنيا شويه، ولكن مسموع برده مش بيختفي خالص، سماعات تانيه صوتك اصلا بيختفي خالص. انا كده خلصت لك الفيديو، ما حاولتش اركز على الارقام قوي اللي قايلها الشركه قد ما حاولت ان انا اركز على التجربه العمليه كاني مستخدم زيك بالظبط. حطيت نفسي مكانك يا معلم. بص هقول لك حاجه، اتمنى من الله ان اكون يعني ربنا وفقني ان انا اوصل لك المعلومه وتوصلتك. لو عندك بقى مشكله تانية ان السماعه دي معاك وحصل فيها مشكله او فيها عيب او فيها ميزه انا ما قلتهاش، يا ريت تكتب في التعليقات، الناس بتراجع التعليقات وبتشوف برضو اراء حضراتكم. انا اللي يهمني ان الفيديو ده يوصل لاكبر عدد من الناس واكبر عدد من الناس يستفاد منه، فعشان يوصل لاكبر عدد من الناس فانت تساعدني انك تعمل لايك وتشترك في القناه، كومنت كده حلو منك عشان بقى الناس تستفيد. انت بقى لو ليك تجربه مع الايربودز دي تمام سواء حلوه او وحشه اكتبها في التعليقات، مفيش اي مشكله خالص. ولو عجبتك طبعا هسيب لك في وصف الفيديو لينك واتساب تقدر تطلبها من عندهم، او رقم موبايل تقدر تكلمه وتطلبها من عندهم. وبس كده يا معلم، اشوفك في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.